أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الكوثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. سين واو بيسو را زبر سورة تالام بيستل سورة الكاف واو الزبر كو سورة الكو ثا زبر ثا سورة الكوثر را زير سورة الكوثر ميم كاف زبر مك سورة الكوثر مك كاف يا زير كي مكي يا زبر يا مكية تادو بيشتن سورة الكوثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. باسين جير بس ميم لام زير مل بسم لام خرا زبر لا بسم الله ها را زير هر بسم الله را حا زبر رح بسم الله الرح ميم خرا زبر ما بسم الله الرحمن نون را زير نر بسم الله الرحمن را زبر بسم الله الرحمن حيا زير حي ميم زير مي بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر همزة نون زير إن نون ألف مد زبرنا إنا همزة عين زبر أع إنا أع طايا زبر طي إنا أعطي نون خرا زبرنا إنا أعطينا كاف لام زبر كل إنا أعطيناك كاف واو زبر كو إنا أعطيناك الكو ثا زبر ثا إنا أعطيناك الكوثر را زبر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر فا زبر فا صاد لام زبر صل فصل لام زير لي فصل لام زير لي فصل لي را با زبر رب فصل لرب با زير بي فصل لربي كاف زبر كا فصل لربك واو نون زبر ون فصل لربك ون حار زبر حر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر همزة نون زير إن نون زبرنا إن شين ألف زبر شاء إن شاء نون زيرني
إن شاني همزة زبر إن شانئ كاف زبرك إن شانئك ها بيشو واو لام زبر هو إن شانئك هو همزة با زبر أب إن شانئك هو الأب تا زبرت را بيشرو إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكوثر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم